try this yourself. It's extremely dangerous. السلام عليكم مزالف ديالنا، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا واحد الحوايج اللي هما جداد بالنسبه يعني واحد لابوظيفه جديده بالنسبه للانتيغراسيون باغ بارتي، ونتعلموا شي حوايج اللي هما جداد ان شاء الله هنا. فدائما ما يمكنش، ولكن غادي نشوفوا شنو هي الحاجه اللي كاينه جديده في هذا الكا. فنبداو بالكا 5. نبداو بالكا 5. اول حاجه اون صافي واللي عزيز عليكم هاد اللعيبه الان ديال اكس بلس 3 ديال اكس. اون بوز اش هنا اش نديرو؟ هنا ايغال، هنا في بريم ايغال امبليك بان او بريم ايغال، هنا في ايغال. اوكي ايغال هنا اش عندنا الان ديال واحد لا فونكسيون، وعلى برا راه اش قلنا؟ راه عندنا دو فونكسيون نورمالمون مبينين، راه كاين واحد النومبر هنا ما مبينش هو ان. صافي يعني ملي حاضر الان نعطيو الاسبقيه، ندير الان ديال اكس بلس 3 هنا ندير ان. الوغ شنو هو البريميتيف، شنو هو الديريفي ديال هذا؟ لان هنا مكتوب سو فورم الان ديال اف تو بريم، هي شنو هي اف بريم سور اف. يعني شحال تايكال لك؟ تايكال لك هي اكس بلس 3 بريم سور اكس بلس 3. الوغ شنو هو الديريفي ديال اكس؟ هو ان. الديريفي ديال 3 هو اش؟ هو 0. يعني تبقى لك هي ان سور اكس بلس 1 بلس 3 باغ بلس اكس بلس 3 اكس بلس 3. اوكي شنو هو البريميتيف ديال الان؟ هو اكس، ولكن هنا ثم كاع عندك الالين ديال واحد لا فونكسيون، حاول ان الشيء اللي عندك هنا هو نفسه يكون عندك هنا. فمثلا عندي هنا اكس بلس 3 راه ندير هنا اكس بلس 3، حيت اول مره تعلمنا البريميتيف اش كنا قلنا؟ مثلا كاين عندك البريميتيف ديال ا هو ا اكس بلس واحد كونستونت اللي هو سي. يعني عندك الكونستونت ديجا تنزيدو. يعني باغ اكزومبل واش درنا؟ يعني الا بغينا نرجعو مثلا خاصو يعطينا اش؟ خاصو يعطينا لا فونكسيون. الديريفي ديال ا اكس هو الديريفي ديال واحد لا كونستونت هو 0. واش تبدل شي حاجه؟ نو ما تبدل والو. يعني انا نزدت واحد كونستونت من عندي انا راه ما وقع والو، ولكن انت تنزيدو ماشي الوقت اللي قال لي راسي تنزيدو. راه نورمالمون هي اكس صحيح، راه نورمالمون الكونستونت اللي تكون حداه هو 0 غير ما كاينش. ولكن انتم تعرفوا ملي ندير البروبريتي ديالي تشوفوا تصيد ولا تصيدوا اللي ما دارش هاد اللقطه. دائما عندك الالين ديال واحد لا فونكسيون، حاولوا انكم دائما ديك لا فونكسيون اللي كاينه لداخل هي اللي تلقاوها. عقلوا على الغومه هذه اللي كاينه هنا، ولكن تكون عندك اكس ا اكس مكتوبه في فورم ا اكس بلس بي، لان عندك هنا اكس بلس 1. يعني لما تجي دير بريميتيف عطاتك اكس وداخل هي النومبر اللي كاين هنا. عقلوا على هذه الغومه. من بعد نقول لكم في حاله الا درنا شي هذه اش كان يوقع. رجع نسطر ونقول الوغ لانتيغرال دو موان 1 0 ديال الان ديال اكس بلس 3 ديال اكس ايكال شنو؟ صافي ولينا حنا عارفين اللعيبه. فكر الكلي ديال التليفون ديالك. الوغ ايكال هي شنو هي؟ هذا بريميتيف، يعني دائما تلا الان فوا اش فوا الان ديال اكس بلس 3. دابا تعرفوا علاش درت انا هذيك بلس 3 كون ما درناش اش كنا نبلوكاو هنا. ولا عندك من موان 20 ديال 0 ندير هذيك في هذيك بحال اش ولا عندك هي 1 سور اكس بلس 3 فوا اش فوا اكس بلس 3. هادشي كامل اش دال اكس. دابا تخيلوا معايا يا شباب، نجي نشرح لكم هنا كون ما درتش تولي لك 1 سور اكس بلس 3 فوا اكس، لا تولي لك هي اكس سور اكس بلس 3. يلا هذا دير لها البريميتيف ديالها. كدير لها البريميتيف ديالها حيت الا درنا الديريفي ديال اكس شحال يعطيك هو اكس كاري صحيح. شحال ندير اكس يعطيك هو اكس كاري، وبالتالي ما يمكنش لي انني ندير لها بريميتيف. فهموا الفكره يا شباب؟ عاوتاني يقدر شي واحد فهمتي عنده لا غوغاد سيونس مات ولا شي لعيبه يقول لي راه السر عندنا عاوتاني هنا مكتوبه فورم الفا فوا بيتا. يعني هنا عندك هنا اكس وعندك هاد الفورمي راه درت لها الديريفات عطاك هي ان. يعني ندير ليها لانتيغراسيون بارتي دو فوا. لا خلي ديك ابار مازال نفهموها، مي هادي عندك طريقه ساهله. علاش تمشي دير ليا لانتيغراسيون بارتي دوزيام فوا؟ علاش؟
انت عندك واحد لا ميثود يمكن انك تستخدم واحد لاغوماغ وتوصل لها بطريقه سهله. واش نفهم حنا نعرفوا البلايص اللي ممكن نستعملوا فيها عاوتاني لانتيغراسيون باغ باج. يعني نبقى مبلوكي هنا، ما جاش بانني نبقى مبلوكي، يعني تعقلوا على هذه الملاحظه دائما نخدم بالذكاء. شحال تولي عندك شباب اللي بغى يعوض نجي نعوض ما نخسروا والو. عندك 0 بلس 3 هي 3، واصلا هذا الشيء اللي كاين هنا راه هو ديك يعني تابع عطيني هو الالين ديال 3، يعني بلا ما نضيع الاخ تي بي ديالي. يعني 0 بلس 3 هي 3، يعني الالين ديال 3 موان هنا نسيت تعطيك هي 3 موان 1 بلس 3 هي 3 موان 1 هي 2، يعني تولي عندك هي 2 الالين ديال 2 موان فتح بارونتيز. هنا غنمشي لك هذا مع هذا شحال يبقى لك الانتيغرال من موان 1 حتى 0 ديال 1 دي اكس. صايي حنا كنعرفوا بان البريميتيف ديال 1 شنو هو اكس. هنا ما عندكش شي لقطه بحال اللقطه، يعني ندير غير البريميتيف بطريقه دايريكتيون. فصح اللعيبه انا باش نجي نكمل، يعني كما شفتوا الامر بسيط جدا الا كداوز الامور ديالك. شحال يولي عندك هنا شباب؟ غيولي عندك هو هنا ممكن انا نسامبليفي اللعيبات ديالي. شحال تولي عندك؟ تولي عندك اسيدي صافي ما كاين ولا ندير لها تولي الالين ديال 3 على بويسونس 3 اللي بغى يخليها بحال هكا موان اش موان الالين ديال 2 على بويسونس 2 موان فتح لي بارونتيز. هذا قلنا البريميتيف ديال 1 هو اكس مناش من موان 1 ا 0 ديال اش السيدي تعطيك هي الالين ديال 27 موان الالين ديال اش الالين ديال 4 موان اكس نعوضها بزيرو موان اكس نرومبلاسيها بموان 1 مع الموان تولي هي بليس 1. الوغ غتولي عندك السيدي ديال الالين ديال 27 سور 4 عندك بليس 1 مع الموان تولي عندك موان 1. صحيح مازال اللي بغى فبغيت نخلو بحال هكا قبل ما نزيدو نتعمقو في كالكول. الا قالك مونطخي ممكن ترجع 1 هو الالين ديال ليكسبونسيال وتولي عندك الالين ديال ا هو الالين ديال بي غدير لي عاوتاني الالين ديال ا سير بي. يعني صافي نخلوها بحال هكا. المهم برانسيب هانتوما عرفتو دو اش دو لانتيغرال دو موان 1 ا 0 ديال الالين ديال اكس بلس 3 ديال اكس ايكال شنو هو؟ ايكال هو الالين ديال اش 27 سور 4 موان 1. بنفس البرانسيب دير لي لا بوز لا فيديو وتشوف لي كيفاش ممكن نجاوبو على الكاسيس. غنمسح الطابلو وجاي. On passe la question 6. فأول حاجة قلنا نحط الانتيغرال ديالي هو 1 على الاكسبونسيال كاري ديال اش ديال الالين ديال اكس سور راسي ديال اكس ديال اكس. مثلا باغ اكزومبل هذه عندنا برودوي ديال دو فونكسيون مع عندنا الكوسيون ديال دو فونكسيون. الوغ يعني مكتوبه سو فورم الفا على بيتا. كيفاش نتعامل مع بحال الحاله؟ اول ايطاب فرق لي الدينوميناتور. اول ايطاب شنو؟ فرق الدينوميناتور. يعني شحال تولي عندك؟ تولي عندك ايكال هو 1 على الاكسبونسيال كاري ديال 1 سور راسي ديال اكس فوا اش فوا الالين ديال اكس ديال اكس. هنا هذه مثلثيه يعني عندها حق اسبقيه. هذه يعني ماشي بولينوم ولكن قلت لكم اي حاجه ما فيهاش الالين وما فيهاش الاكسبونسيال وما فيهاش السينوس والكوس دخلها في اطار اش البولينوم. يعني هذه مثلت لك هي بي مثلت لك هي ال وهذه مثلت لك هي البي. ترجع للسطر وتقول لي الوغ تقول لي امبوز وصح لي الفورميل ديالي. غتولي عندك ايكال هنا في بريمير ايكال امبليك باننا اي بريم ايكال وهنا في ايكال. فهنا تولي عندك الالين ديال اكس هنا تولي عندك اسيدي 1 سور اكس. هنا 1 سور غاسين ديال اكس حنا عارفين بما ان تحت عندك الغاسين فشنو هو الا جينا نديرو الديريفي اكس يعطيك هو 1 وحنا يعني الوغ غتولي عندك هي اكس بريم لان الديريفي ديال اكس هو 1 يعني سور اش سور راسين ديال اكس. هذه كتبت لك سو فورم اش هذه كتبت لك سو فورم اف بريم على الغاسين ديال اف ايكال مباشره البريميتيف ديالها هي 2 الغاسين ديال اف. هذه راه مباشره ممكن نديروها. غتولي عندك هي 2 اش الغاسين ديال اش 2 الغاسين فين هي غتولي عندك سيادنا هي هذيك 2 الغاسين ديال اف اف بريم سور هي 2 الغاسين ديال اف. يعني عندنا اف عندنا هي اكس
تمام. الوغ غيولي عندك الشباب لانتيغرال دو 1 ليكسبونسيال كاري ديال الين ديال اكس سور راسين ديال اكس ديال اكس. ودابا دير لي اللعيبه الشعيبه ديالنا ايكال هادي في هادي مالها بريميتيف، غتولي عندك هي 2 راسين ديال اكس فوا اش فوا الين دو اكس دو اش دو 1 ليكسبونسيال كاري. موا فتح ليا البارونتيز باش انك ما تصيدش، يولي عندك اسيدي لانتيغرال دو 1 ليكسبونسيال كاري ديال هذا في هذا، غتولي عندك هي 2 الغاسين ديال اكس فوا اش فوا اش فوا 1 سور اكس فوا 1 سور اكس ساهل شي كامل ديال اكس. ممكن انا نجي نغومبلاسيو، غتبقى عندك هي 2 الغاسين ديال ليكسبونسيال كاري فوا الالين ديال ليكسبونسيال الين مشات تبقى لك هي 2 موا تنعرفوا الالين ديال 1 هو 0 فتخرب كامل عندك 0 موا هنا في الكونسون غتبقى لك بعدا كي تبقى لك واحد دو كونستونت يولي عندك هي موان 1 سور دو ليكسبونسيال كاري. غنخلي هنا 2 فوا اش يبقى عندك هنا هو الغاسين دو اكس سور اكس. وحنا تنكونيو وديجا قايله لكم شحال من مره قلت لكم الا بان لكم الغاسين دو ا سور ا رجعوا هو 1 سور غاسين ديال ا ولا عكسو صحيح. يقدر الا بان لك هذا ترجعوا على هذا ولا بان لك هذا ترجعوا شكل هذا. الوغ دي اكس دي دو اكس دي اكس نزيدو نسامبليفيو باش انا تبان لكم فكره. هنا غتبان لك الاوكار يعطي لك الغاسين شحال تبقى لك بعدا كاين 2 فوا 2 اللي هي 4 يبقى لك هو ليكسبونسيال. هنا مشى غتبقى لك موان فتح لي البارونتيز يبقى عندك لانتيغرال دو موان 1 اكسبونسيال كاري ديال 2 فوا اش فوا 1 سور غاسين ديال اكس هادشي كامل اش دي دو اكس. حنا راه يلاه كونينا بان 1 سور غاسين ديال اكس فاش هي البريميتيف ديالها هي 2 غاسين ديال اكس اون بلاص ديريكتومون غتولي عندك هي 4 اكسبونسيال موان. قلنا هذا تبقى عندك بريميتيف ديال تبقى كونستونت فوا اش فوا 2 غاسين ديال اكس. كيفاش درت ليها؟ راه ديال كونستونت 1 سور غاسين ديال اكس هي راه نفس الفكره 2 غاسين دو اكس من الاخر دو اش دو اش دو 1 اكسبونسيال كاري. او غتبقى عندك هي 4 اكسبونسيال موان غتبقى عندك 2 فوا 2 اللي هي 4. هنا اكس الا عوضنا ب ليكسبونسيال كاري غير لك غاسين تبقى لك هي 4 اكسبونسيال موان الالين ديال 1 هي 1 2 فوا 2 اللي هي 4 ابخا تولي لك 4 اكسبونسيال موان 4 اكسبونسيال بلس 4 مشى لك ديال 7 ديال 6 يبقى لك هو 4 دو اش دو لانتيغرال دو 1 الاكسبونسيال كاري ديال اش ديال الين ديال اكس سور اش سور راسين ديال اكس دي دو اكس ايكال 4. يعني كما لاحظتوا في هاد الكا شفنا شي حوايج اللي هما جداد متفقين. شفنا هاد الكا وشفنا كيفاش نتعاملوا مع بحال هاد الكا تحت شعار اي حاجه تحطات بسم الله. فهذا ما كان بالنسبه لهذا الفيديو. بالنسبه للفيديو الجاي ان شاء الله غنشوفوا كيفاش نتعامل مع الانتيغراسيون بار بارتي تكون عندك بليزيور فوا. يعني هي ماكسيموم الا كثرت غتوصل لك 2 فوا متفقين. يعني لنفرض مثلا في شي فرد او في الناسيونال بواحد النسبه 99% تعطوا لك 1 فوا. بالنسبه للفروض نقدروا نوصلوا 2 فوا. يعني حتى الا درنا حتى تروازيام فوا تعطي على واحد النقطه طالعه ولكن الاغلبيه يعني انت شفت انا في طيله الاكسبيريونس ديالي ماكسيموم توصلوا لك 2. يعني نشوفوا الانتيغراسيون بار بارتي من تكون عندك 2 فوا. كان معكم بروف نجم مزفيان. نتلاقاو في الفيديو الجاي والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.